السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعيني الأعزاء، كنتمنى دائما تكونوا في أفضل الأحوال وانتم كتتابعوا معنا هذا الفيديو. إذا إخواني أخواتي، الفيديو ديالنا ديال اليوم غادي نطرقوا زوج ديال المحاور، والمحور الأخير غادي يكونوا فيه حصريات وأخبار جديدة. المهم خليكم معنا حتى الأخير وما تنسوناش باللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم. اول حاجة اخواني اخواتي، غادي نتكلموا على الضجة او المدابزه اللي نايضه ما بين حسن الفد ودنيا بوطازوت. من بعد ما اخواني اخواتي كنت حطيت لكم ان حسن الفد جاوب على دنيا بوطازوت بخصوص ال story اللي حطات البارح، مرة اخرى دنيا بوطازوت كتجاوب، ولكن هاد المرة حاجة اخرى. اخواني اخواتي، كيف ما قلت لكم، الموضوع من الاول نايض على واحد التصريح ديال حسن الفد اللي الصحفية طرحت عليه سؤال يعني بريء، حتى هو جاوب بواحد الطريقة اللي هي عادية. باش نكونوا حقانيين، غادي نخلي لكم هذا التصريح هذا دابا واحد شويه. يعني السيد غادي تشوفوا انه جاوب عادي، انا ما عرفتش السيدة يعني مناش تقرصات، يعني مناش تقرصات. راه بعض المرات، راه باش نكونوا حقانيين، شي سلسلة لا بقى فيها الجزء الاول والثاني والثالث والرابع، يعني الحاجة كتبسال، كتحماض، ما كيبقاش عندها ديك الجمالية وداك الرؤى اللي كان شافوها الانسان يعني في المرة الاولى، في الجزء الاول والجزء الثاني. تقدر من بعد كتولي حامضه ممله، ما كيقدرش الانسان اصلا يتفرج فيها. تكون صادق في القرار ديالك وتقتل هذاك المشروع في المهد ديالو، لانه كان غادي بيا شخصيا للحائط مباشره. كون درنا جزء ثالث غيكون احمض جزء في السلسله. اذا اخواني اخواتي، هذا هو التصريح اللي تكلمت عليه يعني منذ البداية ديال هاد المدابزه ما بين دنيا بوطازوت وحسن الفد. كيف ما سمعتوا، حسن الفد يعني جاوب بواحد الطريقة اللي هي عاديه، ما قاصد فيها حتى شي حاجه، يعني عادي جدا. السيدة ما عجبهاش الحال، ما عجبهاش الحال. يمكن هي واش شافت فيها انه كيسيء ليها او لا شي حاجه، ولكن يعني راه بعض المرات الحاجة لا زادت عن حدها راه كتولي يعني ضد، يعني ما كتبقاش حاجة اللي هي زوينة وفي داك الجمالية وفي ديك القيمة ديالها كيف ما كانت في الاول. فبطبيعه الحال دنيا بوطازوت قالت لك باغا تنوضها مطايفه وباغا تراد مع حسن الفد. فضيحتنا وشوتنا اخواني اخواتي. اذا هنا كيف ما كتشوفوا يعني الجواب ديال حسن الفد بعد داك story ديال دنيا بوطازوت، وهنا خير دليل على ان دنيا بوطازوت يعني كتوجه هذاك الكلام اللي كانت قالته امس يعني لحسن الفد. فمن بعد ما جاوب حسن الفد يعني بواحد الطريقة اللي عطاها غير بالادب، جاوبته وقالت لي: اذا نطق السفيه فلا تجيبه، فخير من اجابته السكوت، فاذا كلمته فرجت عنه، واذا خليته كمد يموت. ومن بعد قالت لي: بدويه وافتخر السلم ديني، ها ها ها، بانه يعني بما انه قال لها البدوية. وثاني كتبات: يستحق الرد عليه، وفيما بغيتي نوصلوها ما كنجبدكش حتى في شي حوار لان ما خفي عظيم، فاعطيني الثقار. لا كتجبديه، لا تكلمتي عليه. علاش بوطاطوس كتكذبي؟ تكلمتي على الجزء الثالث و بغيتي نحطوه لك حتى هو راه كاين موجود، كلشي موجود. قالت لك: يتحدثون عن النضج، ها ها ها، كنظن باين شكون انضج وشكون باقي، والعمل يشهد. والشيء الاخر اللي سرتي معطيلك بما انك كتعرفوا، الا كنتي حمر تاتا حمرت لاهاي تنادي الو الدكتور فابيو. اش غنقول لكم اخوتي، هادشي الدكتور فابيو لاهاي وداك الشيء، شنو زعما، شنو هذا زعما؟ بغات توصلي بيه زعما شي message دنيا بوطازوت؟ وها خرجي ليها نيشان، عندك شي حاجة اختي ما تفضحي في حسن الفد. اختي قولي لنا شنو هي حمرة تاتا وحمرة لاهاي وفالو فابيو. هواي بوطازوت، افراني الفراري، افراني الفراري، افراني الفراري، على مقولة دنيا بوطازوت. هادشي كاين، هادشي كاين. انتوما مالكم قلبتوها صباط؟ واش ما كتعرفوا عواشر هادو؟ حتى الله يخليو هاد السوشيال ميديا اللي ولات كبرت ليكم الشان، كبرات لكم الشان. من كنتو في التلفازه كنتو تبكيو وتنوحوا: ويك ويك ما عطاوناش حقنا، ويك ويك ما عرفت اشنو، ويك ويك. دابا وليتو تشوفوا المشاهدة وتشوفوا اراء الناس وتشوفوا شكون اللي جا في المرتبة الاولى وشكون وشكون، يعني كلشي ولا واضح للعلن وللجمهور. فانا ما فهمتش كيفاش يعني هذا المستوى اللي وصلنا ليه، مستوى دنيء جدا بين فنانين محبوبين عند المغاربه. وما نساوش يعني الحسن الفد اللي انتي كتقولي بانه يعني شنو زعما باغا تقولي ان ما عنده ما يقدم، ولا انه مات ليه الحوت، وزعما سير شوفني انا راه ساكنة في التلفازه وعايشة في التلفازه. فما عرفناش انتي ساكنة في التلفازه واش غير هكاك، ولا حيت كاينه غير انتي بوحدك في السوق انتي اللي كتقدمي. ما نساوش يعني سكينة درابيل يعني تبارك الله ما شاء الله على فين تباني انتيا، مع ان هي راه كانت غير تلميذه ولكن كتعطي سكينة درابيل. سكينة درابيل شابو ليها، لكن ما كتخرجش تتعاطى، خدامه على راسها، مع انها تعرضت لبزاف ديال الاشياء وما كتخرجش وما كتكلمش قليل. ولكن انت راه وليتي باغا تتعاطى يا بوطازوت. فراني الفراري، فراني فراني فراني، حيت لما فرانيتيش وبقيتي غدا مكسيره وتدخلي في شي حيط، وداك الحيط ما غاديش يعجبك، عاوتاني غتمشي تخزني وتخباي. تتبرد القضية، شبعتو فلوس، شبعتو خبز، ايه وليتو ما بقيتو لا كتحترموا لا جمهور لا حتى شي حاجة، وليتو قلالين الاداب. يعني ما فهمتش انا ديك حمر تاتا ولا هاي والو فابيو، اختي راه قضية فين هذيك الكلمة. يا ناري هذيك اختي راه فيها كاين واخواتها الو فا. يا ناري راه كلشي ولا راه المعاني كلهم ولاو مفهومين. زعما بالك ها فابيو، ما بانت لك ماريا، ما بانت لك تيريزا، ما بانت لك بان لك فابيو، يا الو فابيو. ايوا السيد راه بعقله، راه ولا كله عامر شيب ولا واه بوطازوط. راه قالت لك فرانيه الفراري راه غادي تخرجي في شي حيط، وهذاك الحيط راه ما غاديش يسلكك. فاللي غادي نقول لك بوطازوط، معمر العين راه ما كاين لا الحاجب. حسن الفد كيبقى مدرسه شئتي او اباتي، وانتي ابو طازوت راه تلميذه، والتاريخ كيشهد بهذا الشيء هذا. ولكن للاسف يعني صبحنا اخوتي في واحد الزمن ديال قلة الاحترام والتقدير ديال الناس اللي عاونونا والناس اللي زادوا بينا القدام. راه ما بقاتش في انه حكا راه كتمثلي زوين، راه وفي الاخص في هذا الميدان ديال الفن راه صعيب باش انك تطلعي، صعيب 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 باش انك تطلعي، لانه تو ولا مافيا بوحدها، مافيا بوحدها. فلا كانت شي حاجة عقراتك من جهة حسن الفد تقدري انك تجاوبي وتكلمي بواحد الطريقة اللي هي جد مؤدبة، جد مؤدبة، فهمتي؟ بالعكس تبيني على الاحترام ديالك، وتبيني على انك راه عندك واحد الاحترام لهذاك الشخص، وانك راه ما نسيتيش الخير ديالو، وفي نفس الوقت يعني كتباني انك انسانه ربوك وتربيتي في واحد التربية، يعني ربوك والديك احسن تربيه وعلموك كيفاش انك تحقلي على الخير كيف ما كنقولوا حنا بالدارجة ديالنا. ولكن ولا قد القب قد السطل، هادشي اللي غنقول لكم اخوتي، ولا قد القب قد السطل. وهادشي اللي كنشوفو راه هو اللي كنا كنشوفوه في دنيا باطمه. نتوما مالهم الدنياوات اخوتي، مالهم وما تقلقوش مني يا دنياوات اللي كاينين معايا هنا واللي غادي تشوفوا هذا الفيديو. ولكن فهمتش انا هاد الدنيا باطمه والدنيا بوطازوت مالهم. والمهم بغيتي اختي مرحبا بك في المعاطيه، مرحبا بك، حنا ما عندنا ما يدير، وتخرجي حتى حنا نعطيو الراي ديالنا بطبيعة الحال، وغادي نشوفوا واش هاد المعاطيه غادي تنفعك او لا. عندك ما تنفعكش، وعندك ما تزيدش بك القدام، وعندك تاتي شي نهار طلعتي تبكي وتخنيني علينا وقلتي انك بسبب، يعني انا بغيتيني نحط لك الفيديو راه نحطوه، الخرجه اللي خرجتي وجاي حتى صحفية جاوباتك على والجزء الثالث في حسن الفد، وقلتي انا ما عندي ما نقول لان صاحب السيناريو وكل شيء هو حسن الفد، ولا كان بغى يديرو مرحبا به، وانا ليا فضل كبير على السلسلة ديال قبور الشعيبيه، وبالفضل ديالها خديت وسام ملكي، يعني انتي موسمه من طرف جلاله الملك. فانتم ما كتحترموا لا ملك لا جمهور لا حتى حاجة. هذه راه خوتي راه موسمه من طرف جلاله الملك، يعني شوفوا الاسلوب كيفاش كتهضر، شوفوا الاسلوب كيفاش كتكلم وكيفاش كدوي، ما بقى ما يتقال، هادشي اللي غادي نقول. المهم اخوتي دابا غادي ندوزو للحصري وشاخطه. فاول حاجة اخواني اخواتي غادي نناقشوا الخرجه ديال الام ديال دنيا باطمه. بطبيعة الحال خرجتها اللي ما عندهم حتى حاجة من غير الدعاوي في عباد الله، وهما راه ما شافوش الدعاوي ديال الناس اللي كيضلوا يدعيو فيهم على داك الجرائم اللي ارتكبوا، راه مازال كيخلصوا فيهم. المهم نشاركوا معكم الخرجه ديال رقيه ونكملوا. قال لك والله لن أسامح حتى لو وقفوا على باب الجنة راكعين. أنا سأموت وهم سوف يموتون وسنقف أمام الله وأنا خصيمهم بين يدي الله. باش عرفتي أنك غادي تكوني الخصيمة ديالهم. المهم ليحكم الله بيني وبينهم، والله لو كان بينهم وبين الجنة ذنبي ما غفرت، حسبي الله ونعم الوكيل في كل من آذانا ومن اتهمنا بسوء ومن ساء الظن فينا ونسب إلينا ما لم نفعل وتجاوز في حقنا وأنكر ما فعلنا من خير، وكفى بالله شهيدا. فاللهم كف عنا ظلم البشر وخبث مقاصدهم وسوء نواياهم. اي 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 اي، اش من خير درتو؟ دابا هادشي هذا واش هذاك اطاسي، دابا هذا واش هذاك رقيه. ايوا دابا هادشي علاش مني ما بغيتيش توصلي لهاد المواصلة، علاش ما كنتيش كتنصحي بناتك واللي مازال زايدين فيه لحد الان، واللي غنعاود لكم اخوتي الطمر الكبرى، قلت لكم كل مرة غنعاود لكم شي حاجة. الحصريات الطامة الكبرى غادي تسمعوا اخواني اخواتي، غتصدموا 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 غتصدموا. قولي يا اطاسي علاش هادشي ما نيتي كتعرفي بينك وبين الله ومتقيه الله وهاد الايمان اللي فيك، الايمان القوي اللي فيك، علاش ما كنتيش كتنصحي بناتك وكتوجهيهم وتقولي لهم ها الحلال وها الحرام، الحلال بين والحرام بين؟ علاش ما كنتيش كتقولي لهم اتقوا الله في عباد الله وبعدوا من اعراض عباد الله وما تدوش على اعراض عباد الله وما تفضحوش عباد الله، وربي كيامرنا بالستر، شكون حنا اللي عباد ما نستروش بعضياتنا؟ ربي وكيستر، حنا غنكونوا احسن من الله سبحانه وتعالى. علاش ما كنتيش كتقولي هادشي اطاسي؟ علاش ما كنتيش كتنصحي بناتك باش ما يوصلوش لهاد المواصل؟ علاش ما نصحتيش بنتك وما نصحتيش الغربال وقلتي لها عطي الاتساع لختك وخليها تخدم على راسها وتخدم علينا؟ راه حنا كنا عايشين في الفقر، والفقر ماشي عيب. راه الفقر هو فقر الاخلاق، وحنا ربي نعم علينا بهذا الرزق، حنا نعيشو ونتبرعو ونعيشو معنا الناس ونصدقو ونعطيو للناس ونبعدو من اذى الناس وندخلو سوق راسنا ونمشيو على جنب الحيط. علاش ما كنتيش كتقولي ملي هادشي كامل كاع فيك، ملي اختي خارجه بلينا بهاد الدعاوي وهادشي، ملي هادشي كامل فيك ودايره فيها فقيها علاش ما كنتيش كتنصحي بناتك وما توصلوش لهاد المواصل؟ علاش ملي بناتك دخلوا للحبس ما قلتوش ليهم دخلوا سوق راسكم وبارك علينا غير فضيحة واحدة، بارك علينا من فضيح اخرين اللي غادي نوليو فضيحتنا بقلاقل، وديك الساعة غتولي كاين لا ظلمونا لا حتى حاجة، ديك الساعة غتولي بالطامبو. علاش ما علمتيهمش انهم ما ياديوش الناس وما يحفروش مورا الناس وما يقطعوش ارزاق الناس وما يبتزوش وما يعيشوش الرعب للناس؟ علاش ليلى، علاش ما درتيش هادشي؟ فعاود ما تكتبي هادشي كون ربيتي بناتك وعلمتيهم من الزين من الخير، كون راه باركين حداك، كون راه دابا راه مستمتعه مع بناتك. حنا كنعرفوا ان الام ملي كتكبر وكيكبروا ليها وليداتها وبالاخص البنيات كتبغي تعيش معاهم الحياة. علاش كتشجعيهم على اذى الناس؟ علاش كتشجعيهم على الجرائم؟ علاش بناتك ما كتقوليش ليهم مع من تصاحبوا مع من ما تصاحبوش؟ دوي اطاس اللي كتقولي قال الله وقال الرسول، كتدخلي النجاسة لدارك وتطلي النار كامل وما الزوامح في دارك كيسيقوا لك الدار. فين كنتي ديك الساعة؟ فين كنتي اطاسي ديك الساعة؟ ملي كتدخلي اللوابه للدار ويضلوا يسيقوا لك وتطلعي تجمعي معاهم وتقرقبي معاهم الناب على بحال دوك يدخلوا لدارك، دوك فيهم نجاسة، دوك ما ندخلهمش لداري. لان انا كنعرف بيني وبين الله. ومعلمه بناتي انهم ما يمشيوش شي طريق اللي هي خايبة اللي تاديهم وتخيبهم مع الله سبحانه وتعالى. شتي كنا كنعرفوا نهضروا في الدين، كنا كنعرفوا بيننا وبين الله، ولكن كنعرفوا اللي كاين واللي ما كاينش. حنا راه فينا ما نحطوا عليكم اللي كاين واللي ما كاينش ونضربوا لكم في اعراضكم، ولكن لا، حنا كنناقشوا موضوع بين واحد الموضوع كنناقشوه. فعوض ما تعطينا هاد النصائح سير عطيهم لبناتك ويكفوا من الاجرام ويحبسوا من الاجرام، لان هادشي اللي غاديين فيه غيولي غيجيك واحد الوقت اللي غادي تشوفي بناتك بجوج كيتناتفوا قدامك وواحدة باغا تغرق الاخرى. نقول لك علاش، اجي نقول لك علاش. ايوا دابا خوتي نقول لكم علاش ونقول لكم الحصري. ايوا اخواني اخواتي، كيف ما كتعرفوا كاملين انه بطبيعة الحال الناس الاتباع ديالهم بطبيعة الحال نافين انه كاين شي خبره، كاين شي شكاية بحساب ديال سالي ان الغربال ان قبيبو متورطين وطاطا، يعني دايرين نفي تام لهادشي وانه ما كاينش هادشي كاع نهائيا. المهم كيف ما قلت لكم اخواني اخواتي، وكيف ما كتعرفوا بطبيعة الحال، يعني الفرقة الوطنية كتبحث في الحساب ديال سالي، فتبينوا بزاف ديال الاشياء. تبينوا اخواني اخواتي ان ال IP عند 4 ديال الناس اللي كيحلوا هذاك الحساب، ومنهم الغربال والزوج ديالها اللي هو كلبيبو، اللي ان شاء الله قريب قريب جدا غادي يشرب من الماء ديال البئر. المهم هاد الزوج هادو عرفات الفرقة الوطنية انهم حتى هما كيحلوا هذاك الحساب وتا هما تيكتبوا فيه وكينشروا فيه اللي بغاو. ولكن المفاجاة والطامه الكبرى واللي غادي تصدمكم اخواني اخواتي، واللي حاجة اللي هي صادمه جدا جدا جدا، ملي سمعتها خوتي انا شعري وقف مع كثرة دوك السطوريات اللي كنشوف ديال الغربال تاثرت، وليت كنقول سبحان الله هاد الاخوة ما كاينش بحالها. علاش الغربال مني حصلتي عند الفرقة الوطنية وان تبين لهم انه هذاك الحساب ديال سالي حتى انت من بين الناس اللي كتحليهم انت والزوج ديالك الماسون الدقير اللي عندك، علاش وليتي باغا تلفقي كلشي لختك دنيا بما ان هي في الحبس؟ دخلت اللهم نلفقوا فيها كلشي وتدوز داكشي اللي غادي يحكموا عليهم، رايدنا ما عندو باس ولا نتفضحوا حنا ونتشوهوا ونعاود نرجعوا بالعودة السريعة، ولا رجعنا بالعودة السريعة غادي يغرقونا في حبيب بيس. اش هادشي؟ اش هادشي؟ الغربال هادي يا اختي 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 اختي، وسمعوا العبيد، سمعوا وعقلوا على هاد الكلام اللي كنقول لكم، راه الكلام ديالنا راه ماشي من فراغ. الغربال هي والزوج ديالها تبين انهم حتى هما كيفتحوا الحساب ان ال IP ديالهم كيحلوا بها الحساب ديال سالي، وحتى هما كيكتبوا كيشاركوا فيه منشورات. وانا كنقول ما الحساب ديال سالي كيخسر الهضرة بزاف. ايوا يا موسى الغربال ما عدتي تموتي على تخسر الهضرة. علاش كنقول لك موسى الشمكير؟ علاش كنا كنقولوا لكم اخوتي كنقولوا لك راه موسى الشمكير؟ علاش في نظركم؟ علاش في نظركم؟ نسيت راك تموت على شي حاجة تخسرت الهضرة، ما كتعرفش راه دابا مورا الحبس ولات زعما كدير فيها زعما cute، زعما cute. وانا كنقول علاش داك الحساب كتخسري فيه الهضرة؟ واخا انت اختي كتحلي داك الحساب، علاش ما كتحمليش مسؤوليتك؟ الا كنتي دابا كتبكي على اختك، علاش دابا وليتي باغا انت وداك الذكر ديالك داك مو مشطه وليتو باغيين تلصقوهم في اختك، وليتو باغيين تلصقوا كلشي في اختك. اي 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 كنا راه باركه وتقول ها خيري ها خيري ها خيري ها خيري عليك يا موسى الشمكار، ها خيري عليك يا قبيبو، ها خير. اذا ما تبقاش تقول لينا علينا حنا حسبك الله ونعم الوكيل، غتقول لك يا الغربة سري حسبي الله ونعم الوكيل فيك، ولا باغا تغرقيني في الحبس وانا راه ما ولفتش الحبيب بيس وباقا نبكي ونخنن. ادوي يا الغربان. وانا نقول لكم اخوتي راه مصادر، راه ما جبتش لكم زعما. يعني زعما هادشي c'est grave والله خوتي، والله زعما انا تفاجأت زعما داك الحب وزعما والتضامن. اقولي ما كاين خديمه الغربال، اما كون كانت خديمه كنا راكي نسيتي فاطمة، نسيتي خويتك. ايوا فينك اطاسي، فينك اطاسي؟ ما رايك في هادشي هذا؟ شنو رايك في هادشي؟ اشنو رايك في هادشي؟ ملي كنقول لكم ان راه الغربال عندها دور كبير في داكشي اللي طرا لختها، راه عندها دور كبير في داكشي اللي طرا لختها، عندها دور كبير اخواني اخواتي. يعني هاد المرة الفرقة الوطنية شنو غادي تقولوا؟ اش من هاشتاغ غديروا هاد المرة؟ اش من هاشتاغ غديروا هاد الخطرة هادي؟ اشنو غادي تقولوا مني غادي تولي لطيفة رأفت مطالبه بالحق المدني؟ مني غادي يوليو الناس اللي تعرضوا للتشهير والسب في داك الحساب غيوليو اطراف مدنية، ويقدر كيف ما قلت لكم يولي حتى وزير العدل اللي هو وهبي، بما انه هو داير شكايات كثيرة بالناس اللي تكلموا على القضية ديال اسكوبار واللي اتهموا في هذه القضية هذه. وهذا الحساب بطبيعة الحال اتهم الوهبي بالتورط ديالو في القضية ديال اسكوبار الصحراء. فانا بغيت نعرف اشنو غادي تقولوا ديك الساعة، مع ان هاد الناس ما دعاوش هاد باطمه وراجل باطمه، ودعاو الحساب ديال سالي والفرقة الوطنية تبين ليها ان هاد الحساب هذا كاينين 4 ديال الاشخاص اللي كيدخلوا لهاد الحساب، ومن بينهم ال IP ديال قبيبو وموسى الشمكير. ايوا دابا قولي لي اطاسي شنو رايك في هاد الشيء هذا؟ شنو رايك؟ الشي ملي كنقولوا لك ديك الموعظة وداك الشيء قرية لولادك ولبناتك احسن ليك، لان راه ما كاينش شي دخان بدون نار، عمر ما كاين شي دخان بدون نار. ونقول لكم واحد النقطة اللي انا استفدت منها هاد السنوات كاملة وانا في اليوتيوب، شاخوتي القضاء ما كيظلم حتى واحد وما كيتعدى على حتى شي واحد. ونجيكم من الاخر، ما كاينش دخان بدون نار، من الاخر راه القضاء ما كيظلم حتى شي واحد. فبما انكم كيحساب ليكم اتركت باطمه انكم راه غتطلقوا حسابات، وهادشي كنا كنقولوا لكم اخواني اخواتي، كنا كنقول لكم هما راه ما يقدروش يعيشوا بحالهم بحال الناس طبيعيين عاديين، ويعيشوا حياتهم عادية بحال الناس، ويتاقلموا بحال الناس، ويتعلموا يدخلوا سوق روسهم. لا، راه كاينين حسابات تيكتبوا ليهم ولا كيدخلوا وتيكتبوا وكيفرغوا داك الامراض اللي عندهم، لان هاد الناس مريضه بالتشهير، مريضه بالسب، مريضه بالقذف ديال الناس ديال عباد الله، مريضه باعراض الناس، مريضه انها تبحث مورا الناس وتجبد لهم الاعراض ديالهم والمشاكل ديالهم وصورهم الخاصة. ما حنا حاشا، انا كنهضر على قناتي، انا حاشا باش نكون انا بحالكم اللي كتهضروا علينا، حاشا حنا كنناقشوا. انا عمرني جبت لكم شي حاجة من تليفون باطمه، ما حاطاهش. الا جبدنا شي حاجة، الا قلنا شي حاجة اللي ما كاينش في السوشيال ميديا، مازال بحال هادشي الاخبار اللي كتروج. ولكن باش نجبدوا اعراض الناس، مع اننا في جعبتي الكثير نخليكم بلا نعاس، داكشي صحيح، ولكن لا، ما نحبش، لا احب، لانه ماشي من مستوايا. ما داكشي ديال اعراض الناس، oui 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 شنو نقول لك، ماشي اخوتي زعما داكشي نجيبو من راسي، لا اخوتي وقسما بالله انا قسمت لكم فمي بالله، لا من مصادر موثوقة جدا جدا جدا. واحد الحمامة عندي اخوتي بيضة، اش غنقول لك، ما كاينش الضحك، كاينش اللعب. ولكن الحمد لله ماشي بحالكم، حنا كنبغيو كنناقشوا قضية اللي مطروحة امام الراي العام. لانني باش نهضر على اسرار او الضرب في الاعراض ديال الناس ما غادي يفيدني انا بوالو، ما غاديش يفيد المتابعين. انا المتابعين ديالي ناس محترمين، ناس دخلوا لهاد القضية على قبل واحد القضية اللي كتناقش في الراي العام صافي. اما باش نهضر لهم على شي حاجة اللي هي الاعراض ديال الناس، راه قلت لكم في جعبتنا الكثير. ايوا قبيبو يا قبيبو، الحساب ديال نهاد، ما بقاش نقول لك قبيبو، غنقول لك نهاد، نهاد، انهاد. واش القضية عندك صعيبة يا نهاد؟ شت القضية عندك صعيبة، القضية ديال سالي والقضية ديال mon bébé، نهاد mon bébé. ايوا راه اختي راه قضية عندك قاصحة يا نهاد، سمعتيني يا نهاد؟ سمعتيني؟ والمهم الخبر في راسك، راكي جايبه للدنيا اخبار، عارفه داكشي اللي طاري بلا ما نعاود ليك. راه قلت لك قريبا غادي تشربي ميهات في الماء ديال البير ديال الودايه سيتي. واش غنقول لك نهاد، القضية عندك ما هياش ديك الابهه وديك داكشي وداكشي والزواق وداكشي، وزعما داير فيها رجل اعمال، وانت فلوسك كلهم غير من مهم شيطه وداك الشيء، اكراميات وداك الشيء، فهمتني؟ انيهاد، فهمتيني مزيان مزيان ملي كتفهمي انيهاد. ايوا هادشي اللي غادي نقول لكم اخواني اخواتي. المهم هذا هو الحصري هاد الساعة. ايوا راه كاين بزاف ما يتقال، ولكن ان شاء الله كل مرة فيما غادي نقدروا اننا نشاركوا معكم شي حاجة راه بطبيعة الحال غادي نشاركوها، ومازال مفاجآت كثيرة وكثيره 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 وصدمات ماشي لينا خوتي، حنا لا خوتي الله ينجينا نتصدموا، لا صدمات العبيد. ويلي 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 يا رقيه، ويلي يا الغربال، ويلي يا باطمه، يا دندونه. وداكشي اللي جايكم، داكشي اللي غتسمعوا ماشي اللي جايكم، غتسمعوه غيصدمكم، غتصدموا غتصدموا. قلت لكم داكشي VIP، داكشي VIP، وانا قلتها لكم قولوا ما قلتهاش لكم اخوتي رحاب. المهم خليت لكم الراحة وفي امان الله، وصحة سحوركم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات مقبله باذن الله. خليت لكم الراحة وفي امان الله، وما تنسوناش باللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم، والى اللقاء، واحبكم في الله.